السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني، أنا سارة، ودي قناة وصفاتي. والنهاردة هنعمل مع بعض تشكيلة من المعجنات بعجينة هشة جدا وقطنية، تنفع لجميع أنواع المعجنات. بجد دي من أحلى طرق العجين اللي أنا جربتها. يلا بينا نبدأ ونشوف حضرناها ازاي. اول حاجة هنحضر محسن الخبز الطبيعي. في طاسة على النار هضيف 3/4 كوباية من المية وتلت كوباية من الدقيق، وهقلبهم مع بعض كويس جدا. مهم جدا ان احنا نستمر في التقليب علشان الخليط ما يتكتلش معانا. هنستمر في التقليب لحد ما القوام يبقى سميك معايا ويوصل لدرجة ان هو يبقى اشبه بالجيلي زي ما هنشوف دلوقتي. وبكده احنا وصلنا للقوام المطلوب. هنحس ان العجينة بقى فيها لمعة كده بالشكل ده، وقوامها زي ما قلتلكوا بقى اشبه بالجيلي. هنجيب بولة ونضيف فيها الخليط بتاعنا وهنغطيه ونسيبه يبرد تماما. دلوقتي هنبدأ نجهز العجينة. هنحتاج 4 كوبايات من الدقيق، وكوباية وربع من الحليب، ومعلقة ونص كبيرة من الخميرة، ومعلقتين كبار من السكر، وبيضة بدرجة حرارة الغرفة، و70 جرام من الزبدة أو حوالي معلقتين كبار. هنبدأ نضيف الخميرة والسكر والبيضة على الحليب، وهنقلبهم مع بعض كويس. وهنضيف معلقة صغيرة من الملح على الدقيق وهنقلبه برضو كويس. بعد كده هنضيف الحليب على الدقيق وهنمزجهم كويس بالشكل ده. وهنضيف عليهم المحسن اللي حضرناه. هنخلط كله مع بعضه كويس بالشكل ده، وبعد كده هاخد العجينة وهبدأ أعجنها كويس قوي. ودلوقتي هضيف 70 جرام من الزبدة أو معلقتين كبار من الزبدة، وهبدأ أدخلهم مع العجينة كويس قوي ونبدأ نعجن كويس جدا بالشكل ده. هستمر في العجن لمدة ما تقلش عن 7 دقايق لحد ما نحصل في الآخر على عجينة تكون طرية وملساء جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده هنحطها في بولة ونغطيها وهنسيبها تخمر في مكان دافي لمدة ساعة. وده شكلها بعد ما اتخمرت. هنبدأ نفرغ الهواء منها بالشكل ده. دلوقتي هنشكل أول نوع من المعجنات. حطيت رشة من الدقيق وخدت جزء من العجينة وهبدأ أفردها بالشكل ده. بعد ما فردتها كويس هبدأ أساوي الأطراف بالشكل ده لحد ما يبقى عندي العجينة على شكل مستطيل كده. بعد كده هقسمها لمربعات. هناخد أول قطعة بالشكل ده
وهبدأ أفردها كويس. بعد كده بسكينة أو بقطعة البيتزا هنبدأ نعمل فتحات في العجينة بالشكل ده. ممكن تحشوها بأي حشوة تفضلوها، ممكن تحشوها بالدجاج أو حتى باللحمة المفرومة. أنا هنا حشيت بالجبنة. هنبدأ نقفل على الحشوة كويس قوي ونلفها بالشكل ده. وده كده أول شكل من المعجنات. تاني شكل من المعجنات هيكون الكرواسون. هناخد قطعة من العجين وهنفردها برضو بالشكل ده، بشكل دائري. بعد ما فردناها كويس هنقطعها المثلثات بالظبط كأننا بنقطع بيتزا. هبدأ اخد اول مثلث بالشكل ده وهحشيه بنوتيلا. ممكن تحشوه برضو اي حشوة انتوا تفضلوها، ممكن تحشوه بالجبنة او اي حاجة انتوا تحبوها او اي نوع كمان من الشوكولاتة. وهبدأ الف رول بالشكل ده. النوع التالت معانا من المعجنات هيكون الفينو. خدت قطعة من العجين وهبدأ افردها برضو بالشكل ده. بعد ما فردتها كويس كده هلفها رول وهقفل عليها كويس قوي. رابع نوع معانا هيكون الباتيه. قطعة من العجين وهبدأ افردها كويس بالشكل ده. بعد كده هنساوي الأطراف وهنقسمها للمربعات. هناخد المربع بتاعنا وهنبدأ نلف رول ونقفله كويس بالشكل ده. وهنا حشيته بالجبنة وهنقفل على الحشوة كويس وبرضه هنقفله بنفس الطريقة. خامس نوع هيكون بالجزء المتبقي من العجينة. خدت الجزء الباقي وبدأت افرده بالشكل ده وهنجهز بيه ميني باتيه. حشيته كده بالجبنة وبدأت اقفل على الجبنة كويس ولفيته رول برضه بالشكل ده. بعد كده بدأت اقطعه لقطع صغيرة على قد بس الميني باتيه. رصيت كل المعجنات بتاعتي في صينية مدهونة بالزيت وسبتها لحد ما خمرت وحجمها تضاعف بالشكل ده. وبعد كده بدأت أدهنها بخليط من صفار البيض ومعلقتين من الحليب ورشة من النسكافيه. النسكافيه هيساعد على انه يقضي تماما على اي زفارة للبيض. بدأت ادهن وش المعجنات بتاعتي بالشكل ده. ورشيت على الفينو والميني باتيه سمسم وحبة البركة. بعد كده هندخل المعجنات بتاعتنا
في فرن على درجة حرارة 180 لمدة تلت ساعة تقريبا لحد ما تحمر من تحت. بعد كده هنشغل عليها الشواية لحد ما تاخد معانا لون ذهبي بالشكل ده. وده كان شكل المعجنات بتاعتنا بعد ما طلعت من الفرن، وغطيناها لمدة 10 دقايق بفوطة او بقطعة من القماش. زي ما انتوا شايفين العجينة بجد تحفة، المعجنات طالعة معايا بجد زي القطن. شايفين قد ايه هشة جدا وطرية. شايفين العجينة هشة جدا وقطنية جدا ازاي. وحضرنا كمان كل الكمية دي ب4 كوبايات بس من الدقيق. ودي كانت وصفتنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.